Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعضها وبتعمل وجع، تعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة بباطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massage، بتستعمل ك Sweden massage يعني وقت بدنا نكون relaxed، او therapist massage لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم. 15 دقيقة كل يوم بس وبترخي لنا كل الأعصاب والشرايين، وبتحرك لنا الدورة الدموية وبتشيلنا الأوجاع، خاصة للي عندهم وجع بالظهر أو بالراس. باختصار ال foot massage كأنه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين، وبس نحط إجرينا فيها ربع ساعة كأنه رجعنا قمنا على بكرة بكير نشيطين. Foot massage بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بقلب ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber يلي بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكم تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكم تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكم تلبسوا حيالا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكم إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنه تزيد لكم طولكم بلا ما تسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب $20 فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. قد ما بنتعذب وبنحاول نعمل sport لحالنا بالبيت، مع Rockin Abs بتنحل هالمشكلة، لأنه بتسهلنا كل الحركات يلي بدنا نعملهم وما بقى في لزوم نروح على النوادي. Rockin Abs بنشيلها من الكرتونة وبنبلش بال exercise الهين لأول مرة، وبنشد عضلات الجسم كلهم، وهي بتشتغل على ال lower وال upper abs. سهلة الحمل، متينة وبتحمل قد ما بدنا وزن. كل يوم 10 دقايق من Rockin Abs بتشوفوا كيف ال shape تبعنا بيتغير بسرعة. Rockin Abs لكل يلي بدهم يشدوا عضلة جسمهم من دون ما يعملوا مجهود كبير. مكفولة لمدة سنة، وفيكم تحصلوا عليها ب $68 بس بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلهم مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تشيل الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من المنخار أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها أنتو ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بس بتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. بدكم بس تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية اللي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $70، والأهم إنه مكفولة لمدة سنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية وين ما كنتوا بلبنان. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكم تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا كل ما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان بلا كلفة إضافية. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون لا تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. حارق الدهون Ab Command هو muscular electric stimulation، 15 دقيقة من Ab Command كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. Ab Command بتشتغل على عدة ميلات، من ورا، من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما مزودة ب8 programs، هالمكنة بتشتغل على البطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب، وبحيلا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا، وبيجي معها هيدي الشنطة تنضبها فيها. Ab Command بتحصلوا عليها ب $39 بس ومكفولة لمدة سنة. ما عليكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.